الآبية نحن بدنا الحرية من تلبيس الآبية، ما عد بدنا حزبية. من تلبيس الآبية سقطت عنا الشرعية. حرية حرية لا سوريا الآبية. حرية حرية لا سوريا الآبية. حرية حرية لا تلبيس الآبية. يلا يلا يا شباب الحرية صارت عالباب. شدي حيلك يا بلد، شدي حيلك يا بلد، الحرية عم تتوالد. شدي حيلك يا بلد، الحرية عم تتوالد. مشتاق للمشي والضيعة، اشتقت للشوارع، للشباب اللي بعرفهم، للجيران. عندي عادة بمر لعند أمي على البيت قبل ما أطلع شغلي. هذا الشي فقدته. هالشي هذا ما حسيت طعمته لحد تاني راح الجيش وفات لعنا، كسر لنا البيت وبعدني عن الضيعة، عن مرتي وولادي. وشوي شوي بلشت القصة تكبر، مشاكلي بلشت تكبر. وقت اللي شفنا الأحداث تبع الدرعا وشو عم يصير بدرعا كلياتنا انهزينا من جوا، فحبينا نعمل شي ولو شي بسيط نعبر فيه عن رأينا، وطلعنا. كنا خايفين ومترددين من العالم، إنه العالم ما رح تتجاوب، بس ما بتتخيلي بظرف نص ساعة بعد الصلاة كانت كل الناس ملتمة. بس من أول صوت صحنا الحمد لله رب العالمين انكسر حاجز الخوف كله، واقتنعت العالم إنه السكوت ما رح يجيب نتيجة. خلاص شبع نزل. 40 سنة طاف الكيل. الشعب يلي طلع عم يفديه بروحه ودمه معنى الحرية ما راح يتراجع. أهم شيء إنه يوصل صوتنا لفوق، ووصل الحمد لله رب العالمين. وأكبر دليل على هالشيء فوت الجيش لعنا، تكسير بيوتنا وحرق محلاتنا. تسعة وعشرين خمسة صباحية يوم أحد الساعة 4 صباحا قطعت الكهرباء. بعد يمكن 5 دقايق قطع التليفون الأرضي. طبعا الاتصالات الجوال مقطوعة من 15/4، وحتى هذه اللحظة طبعا نحن هلا بتاريخ اليوم 6 رمضان، يمكن مدري 7 ما بعرف. وبلشت العربات اللي بردي ام والدبابات. المهم اجتنا دبابات اول نهار شي تقريبا 150 دبابة زائد 16,000 عسكري من دون الامن، من دون شبيحة، من دون المدنية. هلا في عالم نحن لابسه لباس جيش بنعرفها من الضيعة اللي حوالينا، يعني بنعرفها عز المعرفة، وهن بيعرفوا انه نحن بنعرفهم. صار العدد عنا بالضيعة ما بعرف، يعني تقريبا لكل شخص كان بالضيعة كان في واحد من النظام قبله، بس الفرق بيناتهم انه واحد شايل كلاشنكوف وواحد عم يقول لا اله الا الله. صرنا نطالب بالحرية، نطالب نكون بشر ما أكتر. نحن لا بدنا لأننا طالعين بدنا نتوظف، ولا طالعين بدنا يسلمونا وزارات، بدنا بس يكون لنا شوية كرامة. نحن بنعرف دولتنا شو هي، بنعرف نظامنا شو هو، لهيك من وقت اللي طلعنا نحن عاملين حساب نوصل لهون. بس يعني وين آخرتها؟ نحن نكفي. زرعوا فينا كل العالم ضدك، الدبان الأزرق ما رح يعرف وينك، اسكتوا، الحيطان بلدانات. كانت العالم تخاف من كلمة مظاهرة، ورايحين يقولوا على المسيرة. شعبنا متعود على كلمة مسيرة تأييد، ما أنا متعود على كلمة مظاهرة. يعني حتى إنه قلبت كلمة مسيرة لمظاهرة صار في عندها مشكلة. بس صدقي من أول مرة فات الجيش وقوس على الناس، هذا رصاص يعني ما كسر قلوب العالم،
لا، كسر حاجز الخوف عندها. قطعوا علينا الكهرباء والمي والاتصالات، هي ضل عنا بس عندهم شغله وحده اللي غابت عن ذهنهم، هي قطع المجارير. بس هي الشغله نسوها هسه مشان ما يخلي لهم لا منفذ. وضلنا احنا قاعدين ببيوتنا على اساس انه عم يدوروا على عصابات مسلحه وما مسلحه ومندسين. بقى كسروا الباب علينا وطالعونا لبرا، وصار يحطونا بالارض، ربطونا، وصار يدعسوا علينا وفتشوا البيت، لقوا مبلغ من المصاري والموتور اخذوه. كانوا تقريبا برد اما تنتين وشي 400 عسكري، ورغم من ذلك انه خايفين مننا يعني. والله العظيم انه خايفين مننا، يعني لا تحركوا لك، وقفوا لك، ومدري شو ما منطين ومربطين وعم يدعسوا علينا. كنا ما ضلينا بالبيت لو يعرف انه بده يعفسوا علينا، واساس انه هذا الجيش جيش وطني، هذا الجيش هو جاي يحمينا من العصابات، هو جاي يحمينا من السلفيين، وهنا جايين ما فكرنا انه هيك يهونونا ويحطونا في الارض ويهينوا كرامتنا ويهينوا. طلعت انا السلفي والمندس، وقلنا بدكم حريه، بدكم حريه، خذ حريه، بدك حريه، هي حريه، بدكم يجيكم خير من هذا النظام، يعني بدي يجيكم احسن من هذا النظام. هن الستوب، هن اللي يعني هن الله خلقهم وكسر القالب يعني. العالم امنت انه كانت فعلا مصدقه الاكاذيب اللي بتطلع على الدنيا وعلى سوريا، انه فعلا في عصابات، وانه هذا الجيش فايت وبرشوا عليه الرز والورد وفايت ليحمي الناس، علما انه هن كاتبين على العربات تبعيتهم جنود الاسد مو جنود الوطن. فعلا وكانه الاسد هو الوطن، يعني اذا مات بشار الاسد مثلا تنتهي سوريا. انا هلا مثلا اخذوني ضليت 10 ايام بالسجن، واللي جنبي على اساس انه هو عم يحفر قبور للشهداء ومدري شو، تهمته، ونحن تهمتنا انه كم مره طلعت مظاهره، ايه ممنوع، بده رخصه، المؤيدين ما بده رخصه، لا بيجيبوا لهم سندويش شاورما هذول. شو احساسي يعني؟ كان يموتونا اشرف يعني ما يدعسوا علينا. انا والله بالنسبه لي لو انه ذابحيني اهون من الاهانه هاي. واحد بيموت مره ووحده، ما بيموت 100 مره. خلص متنا بدنا نموت هالمره وحده، بين والله احسن شيء. وقت دخل الجيش يوم الأحد، يوم اللي دخل عنا الجيش، أخوي بيته قريب على الطريق العام، في 2 مصابين وقعوا قدامه. سيارة الإسعاف واقفة تبع الجيش، واقفة على الطريق العام، يقولوا تعالوا اسعفوهم لك عم راح يصفى دمهم، عم بنزفوا كثير، يقولوا ما بنقرب عليهم. بعدين قالوا له تعال خذ النقالة جيب لنا اياهم. هو يقرب لعنده ياخذ النقالة، سحبوا عليه البارود هو ورفيقه وقوسوا عليهم باجريهم. اخسرهم سيارة الإسعاف واخذوهم، وهدول دشروهم ما اسعفوهم. ثاني يوم طلع على التلفزيون عم يشهد شهاده انه مثل ما بدهم يعني يعلموه تلفزيون الدنيا، لهن طلعوه خلوه يعترف تحت سلاح انه ارهابي. نحن صرنا نسال عنه، يقولوا لنا ما بيقتلوه لانه هذا طلع على التلفزيون، هن طالعوه وحكى مثل ما بدهم، ما بيقتلوه. في بعد 17 يوم عرفنا انه بالمستشفى بالبراية مفتوح بطنه واخذين له احشائه. هددونا، وقعونا على ورق انه ما نتظاهر وما يطلع حدا، يعني ما نعمل جنازه وما حدا طالب فيه. من ضمن التتريه تبعيتهم فاتوا على بيت ما، الرجل البيت ما كان موجود، كانت المرأة. بلش واحد، لا حول ولا قوة، يعني مسك واحد وبلش يعني يمد ايده عليها. اول شيء يتحرش فيها، قاومت هي بس ما يعني ما شو بدها تقاوم، يعني 5 كل واحد مثل الحياة. وبدأت عملية الاغتصاب اللي هي بلش فيها واحد، انتهوا فيها 5 بوجود اولادها، يعني اولادها صغار. طب اولادها قاعدين بالزاوية عم يبكوا، تصيح المرأة بس يعني ما في حدا، لانه صوت كان وقتها صوت القذائف وصوت الرصاص اعلى صوت كان موجود.
نحن جيل الحرية. هي نحن جيل الحرية. هي نحن جيل الحرية. هي نحن جيل الحرية. بالروح بالدم نفديك يا حما. بالروح بالدم نفديك يا حما. بالروح بالدم نفديك يا حما. ايدين لفوق ايدين لفوق ايدين لفوق ايدين لفوق ايدين لفوق. يعني غياب وسائل الإعلام غيب صورة لا يمكن وصفها. مريض نفسي مختل عقليا ما بيعرف يشرح أو يوصف أو يتخيل، ممكن متخيل الشيء اللي بيساويه النظام، يعني في اللي سواه في تلبيسة ولا فلسطين ولا أكيد في المناطق اللي سايرة في كل سوريا. يعني نحن ما بنعرف بهالطريقه انه هالهجوم الوحشي والهمجي على الناس اللي قاعدين في بيته ليش؟ والزلمه ختيار يعني لا بيضر ولا بينفع ولا بيأذي حدا ضمن بيته يقتلوا بالطريقه الوحشيه، محاولين يسرقوا وينهبوا، بالاضافه انه حرقوا البيت مشان يحاولوا اخفاء معالم الجريمه تبعه، والنار وصلت لعند الدم طفى النار. شو لسه ما صار؟ هي قتل وحرق وسلب ونهب، شو في اكثر من هيك؟ يعني نحن انا وهون يعني مات اخوي، اخواتي اعتقلوا كلياتهم، اولاد عمي كلهم اعتقلوا، اولادي اولاد سلوفتي كلهم اعتقلنا، بس نحن يعني بقول لك يعني مأساتنا نحن. ابني تصاوب، انا ابني اجى مره هذول الزفاح يضربوه بالخشب، هذول عصر خشب على اسنانه، اجى اسنانه مرمي كلياتها حناك وهيك مرمي. بنتي اجهضت من شهر الثامن، روحت بنتها من الخوف، قد ما خافت من اطلاق النار ومن الواس ومن دخلة الجيش يجي يهجموا على البيوت. شو هالنسوان شو بدها تتحمل هالولاد؟ إذا حدا طلع من الباب وفتح الباب بكونوا قوصوا. شو ناكل؟ ضلينا أسبوع ما ناكل، لا توصلنا إمداد، كان هي البيعة اللي حدنا الغنطة اللي بده يجينا منها، اللي يجينا إمدادات منها ما يخلوه يوصل لعنا، ما يخلوه يوصل لعنا، الخبز ما يخلوه يوصل لعنا، نروح شي مسافة 2 كيلومتر حتى نحن النسوان والأولاد الصغار نروح نسوان السجر نطلع زر ما سجر تطلع. والله دقنا أيام بعمري صار عمري 45 سنة ما مرقت علي الأيام الكام يوم اللي مرقوا علينا. نظام فاسد وما بدنا اياه. اللي عم بيقتل شعبه هذا ما له رئيس. انت الله موليك على شعب وما راسك عليه، لازم يكون مثل الاب الحنون. ما بصير تقتل شعبك ليش؟ طلعوا عم يطالبوا بحريه. شو لسه نحن عم نستنى او نتامل من بشار الاسد انه يجيب لنا اصلاحات؟ بعد 11 سنه طلعت الحريه، ومعنى الحريه عند بشار الاسد هو انه ننزل. النظام الدكتاتوري عم يشتغل على المقوله انه جوع كلبك بيلحقك. فالسرقه اللي صارت في تلبيسه او في الرستان او في درعا او في كل المناطق هو عباره عن يعني بده يخلوا الشعب يرجع يبني نفسه. الشعب شبع، فلذلك صار يفكر في معنى الحريه. بتذكر أول خطاب طلع للرئيس كنا كتير متفائلين رغم كل شيء صار ورغم كل المجازر اللي صارت. كنا كتير نحن هيك متفائلين إنه يحكي شيء يهدي الشعب، بس طلع ما بعرف مثل اللي كب على النار زيت، أجج الوضع بالزايد. ضحكوا علينا وقالوا لنا رح نشيل لكم قانون الطوارئ. يا ريتهم ما شايلين قانون الطوارئ، ذبحونا. صرنا نترحم على أيام قانون الطوارئ. الشخص العادي صار محروم من بعض المصطلحات الفطرية، نخاف انه نلفظ بعض الكلمات الدينية. ليش؟ لكي ما لا يقال عنا انه اخوان او سلفية او ارهابيين. كنا نحن عم نتحارب يعني من الغرب. هلا حكوماتنا العربية بشكل عام صارت تحاربنا على الفاظ، وقت الشخص عم يقول الله اكبر خلينا نعتبرها فلسفة. انا عم اقولها على الفطرة لاني انا ولدت مسلم من اب وام مسلمين، ولو ولدت نصراني اكيد بدي اقول الاب والروح والروح القدس. انا ولدت فطرتي هيك، فما بقدر يعني الا ما اقول الله اكبر. بس اعطيني حريه اني اقولها. يعني حاربتوني ليش؟ الله اكبر ما نحن عم نقولها كلمه تعبد.
نحن عم نقولها إشارة تعجب. والله العظيم شيء بيحز بالقلب انه احكي مع ابني الصغير، يعني شو عمره، اقول له مرحبا، يقول لي مثلا اهلين مصطفى وانا يكون اسمي وائل مثلا. احنا هذا الخوف اللي بدنا نشيله من عنا. انا ما في مشكله حتى لو راحت علي، ما عندي مشكله، انا بدي ابني يعيش. امي وقت اتصل على البيت تقول لي اهلين يا حجي، يعني حتى كلمه يا امي اللي كنت كثير مشتهي اسمعها منها ما تقول لي اياها. طبعا كل مره يخترعوا لي اسم جديد. لمره من المرات حكيتها، قلت لها مرحبا، قال اهلين خيي. قلت لها لما بدك تضلي عم تقولي لي خيي، لما بدك تضلي عم تقولي لي حجي؟ صارت تبكي، قالت يا الله يرضى عليك يا امي. والله العظيم راح اوعى من طولي. في عصابات مسلحة جايين يقضوا عليها، وإمارات سلفية وإخوان مسلمين وما شابه ذلك. بقى كتر خيرهم عفسوا علينا وهيك، يعني عم يعرضوا حالهم للخطر. كنا مهمي على قلبنا، ما عم نعرف الصح من الغلط. بقى اجوا دعسونا وهيك، عرفنا انه اخي انه هذا الطريق الصح وهذا الطريق الغلط، ونحن جايين حماية لكم. بدهم يقضوا على روحنا اللي تحركت طلب للحرية. بدهم يانا حيطان، ما بدهم أرواح، ما بدهم الناس تحس، ما بدهم الناس تشعر بمعنى الحرية. العقل عم يحاولوا يقضوا عليه، حاربوه للعقل من 40 سنة، وهذا المصطلح بالفعل عشنا لمدة 40 سنة. وبأول يوم خروج المظاهرات بين الفرق عنا شو معنات كلمة حرية. شيء أعرف حالي أنا مستقل عن الدنيا، إلي ذاتي، أقول كلمتي وماني خايف من حدا. يعني وقت فات الجيش هلا بتذكر انا الساعة شي 5:30 الصبح، قلت له لأبوي يطلع من الدار، هون هدول الجماعة يعني ما لهم أمان. قال لي أنا زلمة كبير يا أبو بالعمر، ما حد رح يقرب علي. ما بتتصوري مدى الإذلال اللي صار قدام الجيران، الإهانة والضرب. ركبوا على كتافهم قدام العالم، ركبوا على ظهر أبوي، صاروا ياخذوا ويجيبوه. ليش؟ لأنه أبوي طلع؟ لا، لأنه أبوي عنده ولد طلع بالمظاهرات، وعلى أساسها أخذوه على السجن. ضل شي 13-14 نهار تعذيب لا تسألي عنه، ضرب والإهانة جوا لا تسألي عنه. مغطي وشي لأنه في عواقب سيئة راح تطالني وتطال أهلي وكرامتي انداست. ما عاد سائل على إذا حدا اعتقلني وضربني وأهاني، لا. بس الموضوع عندي أب كبير في العمر مسن، خايف ما حد يصير له يهينه. عندي أم يعني أعطتني كل شيء بالدنيا، فما بدي ألحق بالأذى والضرر. والله ثم والله هلأ ما أمن على أهلي، والله لا أطلع وقابل بشار وجه لوجه، لأنه أنا الإنسان اللي بداخلي مات، عاش إنسان تاني، إنسان بيطلب الحرية، إنسان عن جد بده يعيش. وقت اللي طلع أبوي من السجن، أول شيء أنبني ضميري كتير إنه أبوي يعني سجن بسببي هو أخوي الكبير. فبتذكر إنه رجل عندي ما قدرت أفوت أنا عبضيع، أم راح هو لعندي بعد هالعذاب وبعد القتل. شو بتتخيلي أول كلمة حكاها وقت شافني؟ صار يسقف، قال لي عاشت سوريا ويسقط بشار الأسد. أنا ما بعرف شو بدي أعمل. أنا توقعت أول ما يشوفني يعمل لي مشكلة، أنت سببي، أنت اللي عملت هيك. لا، قلت له، أنت رديت علي أنا، قلت له سوريا لينا وما هي لبيت الأسد. ولي تصدق بوسه. أحلى كلمة طلعت منه إنه الله يحميك والله يرضى عليك. حرية يا محلاكي رح نتنفس هواكي، هالشهداء يلي راحوا دفعوا دم فداكي. هيك بدنا وهيك صار، سوريا بلد الأحرار. حرية يا محلاكي رح نتنفس هواكي.